السلام عليكم. كاينين بزاف ديال التخفيضات في مرجان بمناسبة الدخول المدرسي. بقاو معنا حتى لتتمه الفيديو باش تكتشفوا جميع العروض اللي كاينين في اللوازم المدرسية. اول عرض غادي نبدا به هو هذا الطراب العجيب اللي فيه 3 في 1. كما كتشوفوا كاين ال mixeur وكاين الطراب الكهربائي ومعاه حتى هذا ال hachoir اللي كطحن كلشي من الكفتة اي حاجة. زوين بصراحة، وحتى الثمن ديالو مناسب، ثمن 99 درهم. وبصراحة هذا العرض راه الا لقيتوه مازال، حيت عليه السحام بزاف، يعني راه بصعوبة باش صورت. الناس استغلوا هذا ال promotion اللي كاين، وحتى الثمن بصراحة راه مناسب، 99 درهم في هاد الاله، يعني فيه الطراب و mixeur و hachoir، راه ثمن مناسب. وكاين حتى هاد الطراب حتى هو نفس الثمن 99 درهم، وكيجي هكا يعني كيتحط بهاد الطريقة، وعنده هاد 4 الريوس. وغادي نبداو في الادوات المدرسية. كاينين هذا ستيلوات ب 16 درهم، وكاينين هاد الملونات كتختلف من الماركة للثانيه، هادو ب 41 درهم، كاين فيه 12 قلم. وكاينه هاد الماركة الثانية ب 37 درهم، حتى هما فيهم 12 قلم. اسمحوا لي الفيديو غادي نزربو شوية حيت غادي يجيني طويل بزاف، وقلت زعما نضرب غير هكا، يعني راه باين الاثمنه. هادو ب 42 درهم، الملونات ديال بيك ب 42 درهم، 12 قلم. وكاينين هاد الملونات ب 27 درهم. كاع هادو ديال 12 قلم. وكاينين هادو ب 19 درهم، بصح هما فيهم غير فيهم حتى هما 12 قلم اللي فيهم. وكاينين هادو ب 29 درهم، حتى هما 12 قلم ومعاهم 3 ديال قلم الرصاص. كاينين هادو ب 15 درهم، هذه الصباغه المائية ب 15 درهم. وكما قلت لكم راه الماركة كتختلف من الماركة للثانيه، وهادو ب 16 درهم حتى هما 12 قلم. وكاينين هادو ديال بيك حتى هما 12 قلم، الثمن ديالهم 44 درهم. وهادو ب 42 درهم، كاين القصار وكاينين هادو الطوال ب 42 درهم. وكاينين هاد الملونات ديال الفيتر 12 قلم حتى هما كاينين في هاد العلبة، هكا كيبانو زوين المنظر ديالهم، بصح الثمن شوية غالية، الثمن ديالهم 50 درهم. وكاينين هادو ديال الشمع ب 7 دراهم حتى هما 12 قلم، هادو راه ديال الشمع ب 7 دراهم، وهكا كيبانو من الداخل، فيهم جميع اللوينات. وهادو ب 39 درهم. وكاينين هاد القلم الرصاص ب3 بهم ب10 دراهم. وهادو ب 12 درهم حتى هما 4 بهم ب 12 درهم. وكاينين هاد ستيلوات ب4 هكا كيتجمعوا ب 11 درهم. وكاينين ستيلوات ب4 بهم في الالوان هكا، كل لون بوحدو ب 6 دراهم، وكاينين ديال 8 دراهم. وكاين هاد الماركة ديال الستيلوات عاوتاني هكا كيتجمعوا ب 10 دراهم، وكاينين ديال 8 دراهم، وكاينين ديال 10 دراهم فيهم عاود. وهادو ب 6 دراهم ل4 بهم، وفيهم اللوانات هكا اللي بغيتو. هادو اللي فيهم 12 ستيلو ب 10 دراهم، هادو ب 10 دراهم، وهادوك ب4 بهم 6 دراهم. وكاينين هاد الستيلوات عاوتاني فيهم اللوينات هكا، كل من لون، كل من لون جوج ستيلوات من لون ب 22 درهم. وكاينين هاد الاقلام الرصاص حتى هما 22 درهم. يعني كاين الاثمنه هكا، كل واحد كما دائما كنقول لكم في الفيديوهات كل واحد يتمشى على حساب جيبو. كاين الرخيص وكاين الغالي. بحال هاد ستيلوات دابا ب5 دراهم ل4 ستيلوات، فيه الكحل الزرق الاحمر الخضر. كاينين هاد القلم الرصاص ب6 دراهم مجموعين هكاك 4 بهم. وكاينين هاد ستيلوات يعني 12 ستيلو ب7 دراهم. وكاينين هاد ستيلوات حتى هما ب4 بهم ب8 دراهم. هاد ستيلوات فيهم 8 ستيلوات ب18 درهم. كاينين هاد ستيلوات ديال بيك هكا ب4 بهم، كاين الخضر والكحل والزرق والاحمر. وكاينين هاد الزرق عاوتاني ب8 بهم هكا كيتمشاو، الثمن ديالهم 8 دراهم. وفيهم الاشكال هادو ب19 درهم. وغادي نفوتو للضفاطير اولا الغلافات، هما الاولين كاينين ديال درهم وكاينين ديال 2 دراهم. هادو الغلافات ديال الضفاطير العاديين، كاين ديال 2 دراهم وكاين ديال درهم. هادو دابا ب2 دراهم. كاينين هاد الملصقات ب7 دراهم، فيهم واش 18 البياسه، 34 بياسه اللي فيها ب7 دراهم. وغادي نفوتوا لهاد الضفاطير الكبار ب26 درهم. يعني حتى الاثمنه ديال الضفاطير راه كتختلف من النوع للنوع. بحال هادو 192 ورقة ب38 درهم، هاد الضفاطير ديال الكبار. وكاينين هادو ديال السلك ب16 درهم، فيه 100 ورقة. وكاينين هادو ب26 درهم، فيه 192 ورقة. وكاينين هاد الاوراق المقوى الملونة هكا، يعني كيحتاجوهم في المدارس بالخصوص هاد الصغار ب27 درهم. وكاينين هاد الاوراق المقوى ب12 درهم، كاينين ديال 27 درهم وكاينين ديال 12 درهم. وغادي نمشيو لهاد الالواح ديال الفلتر من 2 جوايه ب34 درهم. وكاينين الاثمنه كيختلفوا ديال الطباشير ب21 درهم. وغادي نفوتوا للضفاطير بحال هادو ديال 92 ورقة ب6 دراهم. وكاينين هادو ديال 24 ورقة ب5 دراهم، ما فهمتش انايا واش زادوا ليه، كانوا غير ب2 دراهم ونص، دابا ب5 دراهم. ما فهمتش واش غير عند مرجان ولا ما عرفت اللي شرا الكتوبه واش بصح يعني زادوا في هاد الضفاطير ولا غير هنايا غلطوا في الاثمنه ولا ما فهمتش. المهم الدفتر ديال 24 ورقة ب5 دراهم، ما فهمتش. وكاينين هاد الضفاطير هادو فيهم 96 ورقة، الثمن ديالهم 19 درهم. وكاينين هادو ب19 درهم، فيه 96 ورقة، هادو ديال الكبار. كاينين هادو ب20 درهم. كاينين هاد الصغار ب10 دراهم، فيهم 96 ورقة. وهادو ديال 96 ورقة حتى هما الثمن ديالهم 14 درهم. وهادو هما العروض اللي كاينين في مرجان. باقي غادي نحط لكم اخر فيديو في هاد اللوازم المدرسية ان شاء الله، غدا ولا بعد غدا غادي نحط اخر فيديو في هاد اللوازم المدرسية. وكنتمنى الفيديو كمل علينا الاعجاب ديالكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم.